السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في صالون جديد وجديدة ان شاء الله، مدينة جديدة. كما كتشوفوا معنا هنايا غنبداو لكم بالشرح ديال العود. اجي شوف معايا هنا العود هنا درنا نقشة في الكودوار خفيفة جاية صغيرة في لاكودوار، ديما لاكودوار لافاس ديالها هكا مختلفة على النقشة ديال الفاس. النقشة الفاس كتكون كبر منها شوية. شوف معايا النقشة هنا ديال الفاس هنا هنايا جاية الصباغة في واحد لاكولور اللي هي زوينة وستوندار اللي كتماشى لينا مع اي توب. بالنسبة للذهبي كيجيني شوية فونسي، ما كيمشيش مع بزاف ديال التواب. هنا في الديبار درنا كله موتيف. بالنسبة للكوسان اللي القدام درنا هادي موتيف فوق نص موتيف سامبل، ولي بومبون في لاكولور ديال المجدول. هنا لاكوسان للور كتجي هدبة دي لافي باش كتجي شاعلة شوية الصالون. هنايا لي كوسان. بالنسبة للخدية ديال الديبار كان درنا هنا موتيف ودرنا لافاس الاخرى وردة، كتجي موتيف بحال هكا مع الديبار، الا قلبتيها كتجي وردة. الا ما بغيتيش موتيف كتخدمها وردة. بالنسبة للكالدو هنا ديال الديبار كنديرها نص هكا، عطيتها هنا السامبل في الموتيف دي لافي فلاش. نفس الشكل ديال التلميط تا هو البتي موتيف السامبل، ودي لافي هو لابوند ديال الفلاش. بالنسبة لهنايا كما كتشوفوا معنا هاد الخدادي اللي كيبقاو في السداري كاملين هكا، هادو درت لهم واحد التشكيله. يعني هنا الا بغيت تحط نص كتبقى نص اون فاس معاه. نص هادي جا تجي نص وهادي نص والوسط ورده. مي الا بغيتي تقلبهم كتجي هادي موتيف، هادي عاوتاني موتيف. كتجي على هاد الشكل هذا. هنا بالنسبه للفرماجه درنا الديبار موتيف، الفرماجه درنا فلوري، درنا هكا ورده جات سونطر هنا في الفاس كما كتشوفوا معنا. هنا العود ديال كالدو. هنا الكالدو تقدر تقلبها كلها موتيف. بالنسبه لي كارير يقد الانسان يحطهم هكا الا ما بغاش كاع. مثلا هذا الموتيف كيحطهم هكا على هذا الشكل هذا. هاد لي كالدو اللي هنا الاولى ديال الديبار درتها نص، اللي كيتبعوا ليها كنخليهم سامبل كان احسن. هنايا مبقاش لينا المسافه بزاف، الصالون فيه 2.91 في العرض، 2.91. يلا كيعطينا الفرماجات كتبقى 90 سنتيم. هنايا 90 سنتيم درتها ماطلاسي، 90 سنتيم جات هذا الشكل ماطلاسي. درنا فيها كالدو نص بالدي لافي، والخديه ديالها خليتها فلوري، الخديه ديالها كلها فلوري.
نفس الشيء بالنسبة للفرماجة الأخرى كذلك الوردة. بالنسبة للكالدو ديالها هنايا كاين الموتيف السامبل في الباتشوارك والديلافي في الفلاش. الى قلبناها هكا كتولي كلها موتيف. بالنسبه للسداري هنايا كيبدا بنص نص، خديه نص نص هنا كما كتشوفوا معايا، خديه نص نص هنا. هادو جوج الوسط جاو فلوري وهادي نص نص. كيف ما قلت لكم الا بغيتو تقلبوا على الشكل الاخر كيتقلب هكا، كيولي تا هو موتيف بحال كيف قلبت السداري الاخر. انا ديما كنساليو بنفس الشيء. هاد لي كاري مختلفين على الاخرين، لي كاري الاخرين درناهم من نص نص وهادو درناهم من نص نص العكس بلي بومبون. بالنسبه للعود هاد الشكل ديال الزواقه نفسه في شكل الطابله بحال هكا، عود ليطر حاجه مزيانه وصباغه مزيانه. والشكل ديال الرجل فضلت تكون رجل وحده احسن. بالنسبه لي صومبلي ديالهم جاو على هاد الشكل هذا. شوف لي سوندري النقشه ديالهم هكا، كنخليها سامبل بلا باتيناج كان احسن، كتجي كلاس شويه. بالنسبه للرجل ديالها كتجي بومبي، كتجي هكا دايره اروندي في التحت. بالنسبه للريدو شوف معايا الريدو هنا، الريدو راه مجبروكا الفوق في لي بانو ديكوراتيف، كيجي زوين وكيجي ستوندار، كيتماشى مع بزاف ديال تبديلات الصالون. بالنسبه للتحت درنا مطروز. بهذا البوكي هذا هنايا البلي ديالو. وبالنسبه لهاد الديكورات خديناهم باش يجيونا مع الصالون. خدينا هاد جوج ديكورات كيف ما كتشوفوا معنا، هادي جايه على شكل زوين. تكلفنا كل شيء، الزربيه بالعود بالديكورات. كويسات هنا كيجيو مستيلين في نفس لاكولور ديال الصالون. وبالنسبه لهنا كاين واحد ليسباس، هنا واحد ليسباس كبير فضلنا نحطو فيه ايه هنا، غتجي زوينه وغتجي المنظر ديالها زوين ولا كولور ديالها قريبه للعود، ماشي صفرا بزاف، جات في الكارتي جات زوين. وبالنسبه للزربيه لا كولور اللي قديت ندير على حساب العبارات، حيت الزرابي ماشي اي عبار كيكون فيهم. درنا هذه اللي فيها نفس الرماج اللي كاين في الموتيف، والارضيه باج مغلوق باش ما توسخش، جايه على الشكل ديال هكا. شوف معايا الزربيه
هنا الطابي ديال الدخله نفس الشكل ديالها. بقى معايا شوفوا معايا صال البيت صغير ديال الكلاس. بالنسبه لبيت الكلاس درناه بروكار. بروكار جاي بحال هاد الشكل هكا، لوزونج، الموتيف ديالو لوزونج، والسامبل امبوس. قرب ليا تشوف السامبل ديالو، راه ماشي عادي، سامبل امبوس كيجي زوين. هنا الخدادي درناهم نص نص في الاول، ودرنا هاد الشكل هذا ديال الموتيف في الديبار. وهنا بالنسبه لهنا درنا الماطلاسي لوزونج، بيت صغير فضلنا نديروه رويمه شويه في الماطلاسي ديالو. هادي كتبقى ورده، هاد الخديه اللي هنا كتبقى ورده ملي كتبعها. هنا عندنا خديه ورده ماطلاسي لي كوسان كاري، درنا هادي في لوجون بالهدبه في الكارتي. بالنسبه لهاد لي كاري هادو اللي القدام درناهم نص نص موتيف والامبوس. هادي ديال الحيط ستوندار 70 جات بحال هاد الشكل هكا في الموتيف صغير. بالنسبه لهادو هاد الخدا ديال الوسط كتحطوه هكا نص نص، وكتقدر لما بغيتيش تحطو نص نص كتحطوهم هكا. هنا هاد الطلميط الوسطاني خلينا كله موتيف، شوف معايا الثوب هذا جاي كله موتيف، كالدو نص نص، وكيبقاو الخديات واضحة. هنا نفس الشيء بالنسبة لي كاري، الا ما بغيتيش كاع هاد الهدف راه كيبقاو هكا موتيف. هنايا نفس الشيء ماطلاسي، خدمنا هذا ماطلاسي زيكزاك بالديبار موتيف لي كالدو نص نص، والخدادي اللي في الديبار نص نص، والظهر ديالهم راه فلوري. بالنسبه لهادو الظهر ديالهم راه لوزونج، كتقدر تحطهم حتى هما بحال هكا. شوف دابا الشوفه ديال الصالون كتبدل، هكا كيعطينا شوفه، ولا خليناه نص نص كيف ما قلت لكم كيعطيني شوفه اخرى بحال هكا. هكا كيبقى رومي 100% كله مخدوم موتيف. كنقدو نقلبو هادو ونخليو هادوك. كيعطينا تاني شوفه واحده اخرى. بالنسبه للزربيه درنا هكا رماج، قرب معايا تشوف الزربيه درناها في الماغو والبيج. وبالنسبه للريدو خدينا هذا ساتان الفوق بانو واحد باش ما يجيش مشارجي، وباش ما يجيش في نفس الشوفه ديال الصالون اختلفوا شويه. كيجي البانو ساتان هنا، وهنا خدينا لولان في كاليتي زوينه.
ماشي لولان عادي. وبالنسبة للعود كنبداو بالكودوار، جاي سامبل، درنا فيها الزواقة ديالها هنا سامبل. شوف معايا الروتور ديالها. بالنسبة للفاس هنا كيبقى سامبل بومبي، جاي بومبي، ودخلنا بهاد الزواقة جديدة كتجي زويونة وكتجي رويمية خفيفة. شوف مع الزواقة هنا كيجي جانا 45. وبالنسبة للثمنات غادي نعطيكم الثمنات ديال هذا البروكار هذا، اللي بغى الناس اللي كيسولوا على الثمنات. الثمن ديال هذا البروكار هذا كيبقى ب 220 درهم في كاليتي مزيانه وحاجه مزيانه ديال تركيا. هذا 220 درهم. السامبل ديالو 150 درهم. بالنسبه للولان 80 درهم. اللولان اللي كيجي لتحت ديال الريدو 80 درهم. وبالنسبه لهاد الساتان كيبقى ب 85 درهم. وبالنسبه للخياطه ديال الماطلاسي اللي كيسولني على الخياطه ديال الماطلاسي، بالنسبه للخياطه الماطلاسي زيكزاك عاديه بحال ما عندناش مشكل في الخياطه، غير بالنسبه لعماره اللاواط ديالها كتبقى ب 230 درهم. غنجي تشوف معايا الريدو ديال بيت النعاس. الريدو ديال بيت النعاس خدمنا على هاد الشكل بلاكاوت، تيسي بلاكاوت اللي كيظلم شويه في بيت النعاس. خدمناه بالك سيستيم بالك. هنا عندنا الشارجون وعندنا الباب. ميمكنش نديرو بانو الشارجون غنخليو الباب. اضطرينا نديرو. وبالنسبه لي طابي راه خديناهم حتى هما ديال بيت النعاس على هاد الشكل هذا في هاد لاكولور هادي. 3 بياس راهم معروفين لي طابي 3 بياس.